ترند بيج ماك تاكو، آخر وحدة بتعمله بالإنستا. للصلصة عندي مايونيز وكاتشب وخردل وصلصة حرة، أنا هون استعملت السراشة بالثوم كتير طيبة، بابريكا، بودرة الثوم، بودرة البصل، وبنحركن مع بعض. مخلل الحلو الخاص بالبرجر مفروم ناعم، بصلة ناعمة مفرومة، ومنحرك ونضيف شوي من مية المخلل ومنحرك، بغطيهم بنايلون وعلى البراد لحتى نطبق ساندويشاتنا. على خبز التورتيلا بمد طبقة رقيقة من اللحمة الناعمة المفرومة اللي فيها 20% دهنة وملح وفلفل أسود. أنا حطيت من عندي طبعا الزنجبيل والبهار. وعلى مقلاية حامية كتير بس على نار وسط مننزل الخبزة على طرف اللحمة 3-4 دقايق ومنقلبها، منضيف جبنة الشرايح ومنغطيها لحتى تستوي عندي اللحمة وتذوب الجبنة شوي. منطبق السندويشات، صلصة، بصل جوانح أبيض والمخلل والخس. بعرف تأخرت كتير لعملتها، بس أن تأتي متأخرا خيرا من أن لا تأتي أبدا. نطرت الأولاد ليجوا من الإجازة، على الإجازة هيك أكلة ما بتنعمل بلاهن أكيد. طلعت بتطير العقل وغدا نفيس، بس شو المطبخ راح فيها. وصحة وهنا على قلوبكن وبس والله.